Oui, السلام عليكم toujours. Partie 6, je pense, partie 6, nous sommes de l'exercice 6. Ok. Déjà, صاوبنا la partie dernière. La dernière partie, صاوبنا l'exercice 5. Ok. إذا اللي ما شافش partie 1, partie 2, partie 3, partie 4, partie 5, يمشي يشوفوا. قبل ما يشوف هاد la partie هادي نشوفوا فيها l'exercice 6. إذا on considère deux vecteurs U et V. Tels que quoi? Tels que la norme de U égale 3, la norme de V égale 2, U scalaire V égale à 2. كذلك. إذا calculer, c'est voilà, calculer ça, et ça, et ça, et ça. إذا six formules نمشيو نحسبوهم. إذا U scalaire, U plus V. Voilà, c'est scalaire là. Là, c'est scalaire. إذا نديرو عملية نشر développement. إذا U scalaire U, c'est U à la puissance 2 plus U scalaire V. إذا le vecteur U à la puissance 2, شنو قلنا؟ هو la norme ديال U à la puissance 2. قاعدة عندنا هذه. المتجهة أس 2 راه هي la norme ديال ديك المتجهة نديرو ليه أس 2 زائد U scalaire V. On remplace la norme de U, c'est quoi la norme de U? C'est 3. C'est 3 à la puissance 2, à la puissance 2, plus U scalaire V, U scalaire V égale à quoi? Égale à 2. Finalement, 3 à la puissance 2, c'est 9. 9 plus 3, c'est 11. C'est très bien. La deuxième, V scalaire U moins V. De la même façon, on développe V scalaire U plus le moins, puisque on a le moins, V fois V, V scalaire V, c'est V à la puissance 2. اذا V scalaire U، حنا عندنا U scalaire V وعارفين بان scalaire تبادلي، اذا ممكن نبدلوا la position. اذا V scalaire U راه هي U scalaire V, c'est la même, moins le vecteur V à la puissance 2, c'est la norme de V à la puissance 2. Donc on remplace U scalaire V, c'est quoi? C'est 2. Moins la norme de V à la puissance 2. La norme de V, c'est quoi? C'est 2. 2 à la puissance 2. La norme de V, c'est 2. On a la puissance à la puissance 2 à la puissance 2. Donc on a juste remplacé U scalaire V. C'est quoi U scalaire V? C'est 2. Moins la norme de V. La norme de V, c'est de quoi? C'est 2 à la puissance 2. Donc on trouvera quoi? 2. 2 à la puissance 2, c'est 4. 2 moins 4, c'est moins 2. Très bien. Le produit scalaire de deux vecteurs, عطانا شحال؟ عطانا moins 2. شوفوا U scalaire 2I, 2U moins 3V. بنفس الطريقة نشرو U مضروبة في جوج U، ماشي مضروبة، scalaire 2 U moins U scalaire 3V, U scalaire 3V. هنا ممكن هاد جوج ممكن تخرج على برا، اذا جوج مضروبة U في U, c'est U à la puissance 2, U scalaire U, c'est U à la puissance 2, moins 3 ممكن تخرج على برا 3 U scalaire V. U scalaire V نعوضوها بالقيمة ديالها، ها فين U au carré هي la norme، إذا 2 la norme ديال U à la puissance 2 moins 3 U scalaire V. إذا نعوضو دابا جوج مضروبة la norme de U, c'est quoi la norme de U? C'est 3. إذا 3 à la puissance 2 حيت كاينة la puissance 2 moins 3 U scalaire V. شحال هي U scalaire V? C'est 2. إذا 3 à la puissance 2, c'est 9. 9 fois 3, c'est 18. 3 fois 2, c'est 6. Voilà. 18 moins 6, c'est 12. ما خطأناش في ال calcul, je pense، ياك؟ Moins 3V، ما خطأناش، oui. U في 2 I ناقص 3 UV، هادشي اللي درنا هنا. إذا 2 U au carré مزيان moins 3 U scalaire V. Très bien. إذا ما خطأنا في والو، c'est bien. إذا voilà les trois premières. إذا نمسحو شوية السبورة باش نستمرو. إذا نمسحو هنا شوية ديال السبورة. إذا voilà. إذا هذا التمرين هذا فاش غادي ينفعني؟ Maîtriser les formules ديال النشر ب scalaire. ملي كتكون عندي متجهه اس 2 ممكن نردها هي la norme اس 2 كتساوي la norme ديال ديك المتجهه اس 2. اذا نحاولوا نميتريزيو هاد الامور هادي. دابا quatrième chose, عندي ناقص 2 i ناقص 2 u plus 5 v à la puissance 2. نخليو la puissance. هنا عندي الجمع تبادلي، بانت لي هذه مسبوقه بالناقص وهذه مسبوقه بالزائد، كتساوي شحال؟ 5 v ناقص 2 i أس 2. متطابقة هامة، A ناقص B أس 2 هي A أس 2، إذا 5 v بين قوسين أس 2 ناقص جوج AB جوج 5 v scalaire، شي scalaire ماشي الضرب، scalaire 2 ناقص جوج AB هادي زائد B أس 2 يعني جوج u أس 2. ندخل الأس 2 تما، 5 أس 2 هي 25 v à la puissance 2 moins هنا جوج في 25 نضربها بجوج هي 40، جوج في 5 10، جوج في 5 10 نضربها بجوج هي 20، اذا ناقص 20 v scalaire u، ضرب تبادلي، زائد هنا ندخلو أس 2 تولي عندي 4 u أس 2. اذا هي 25 متجهه أس 2 هي la norme ديال المتجهه، شحال كتنفعني هادي؟ ناقص 20، جمع تبادلي نرد ليا u scalaire v، ضرب تبادل، produit scalaire تبادلي، v scalaire u راه هي u scalaire v، زائد 4 u أس 2، vecteur u أس 2 هي la norme ديال u أس 2. دابا ممكن نعوض، تساوي 25 مضروبه شحال هي v؟ La norme de v, c'est 2, alors 2 à la puissance 2 moins 20 fois UV. شحال هي UV؟ هي 2 U scalaire V، U scalaire V انا كنقولها UV، اذا U scalaire V هي 2 plus 4. La norme de U, c'est quoi, la norme de U? C'est 3, 3 à la puissance 2. اذا تعطيني هنا 25 مضروبه نيشان بالزربه جوج à la puissance 2، 2 à la puissance 2, c'est 4، 4 fois 25, c'est 100, moins 20 fois 2, c'est 40, plus 3 à la puissance 2, c'est 9, 9 fois 4, c'est 36. إذا شحال تعطيني؟ 100 moins 40, c'est 60, 60 plus 36, c'est 96. Voilà, تعطيني 96. ياك ما خطأنا في والو. Je pense ما خطأنا في والو. Calcul, juste calcul وصافي. Oui, كذلك هاد cinquièmement حتى هي غادي نشرو، نديرو عملية النشر. Oui, اذا هذه شحال عطاتني؟ 96. خاصة ماشي مشكل، ما نحتاجوهاش، ما نحتاجوهاش بزاف بلا ما نكتبوها. اذا u moins 2 v، اذا u moins 2 v scalaire 2 u plus v. اذا شنو كتساوي؟ نشر هنا، u مضروبه في 2 v، u scalaire 2 v plus u scalaire v. عندكم تخطئوا هنا في الاشارات، ناقص 2 v مضروبه في 2 u، 2 v مضروبه في 2 u، ناقص، حيت ناقص في الزائد هو ناقص، ناقص 2 v scalaire v. اغلبيه غادي يخطا في هذه الاشارات، صافي، ما تخطوش في الاشارات. النشر العادي اللي كتعرفوا، النشر دائما. اذا هاد جوج ممكن تخرج على برا تولي جوج u scalaire v زائد u scalaire v ناقص جوج في جوج هي 4، إذا 4 v scalaire u ناقص جوج la norme de v، v fois v, c'est v à la puissance 2. إذا ما خطأنا في والو. U مضروبة في 2 u، هنا خطأت، u scalaire 2 u, oui, u scalaire v, oui, ça marche, ناقص 2 v fois scalaire 2 u ناقص 2 v scalaire v, ça marche. إذا هنا u fois u, c'est u à la puissance 2، UV ناقص 4 VU، UV ولا V scalaire U, c'est la même. صافي، حسبنا ال produit scalaire, c'est commutatif. إذا شنو تعطيني finalement؟ إذا c'est 2 la norme ديال U à la puissance 2، حيت U à la puissance 2، vecteur U à la puissance 2, c'est la norme de U à la puissance 2. هنا plus UV ناقص 4 UV، بحال كتقولي x ناقص 3 x، x ناقص 4 x هي ناقص 3 x، UV ناقص 4 UV. هي ناقص 3 UV ناقص جوج la norme ديال V à la puissance 2. نعوضو جوج مضروبة في la norme ديال U هي 3، 3 à la puissance 2، ناقص 3 مضروبة U scalaire V هي 2، ناقص جوج مضروبة في V أس 2، يعني 2 أس 2. إذا هي جوج في 9 اللي هي 18 نيشان، ناقص 6، جوج أس جوج هي 4، مضروبة في جوج هي ناقص 8. 18 ناقص 6 هي 12، 12 ناقص 8 هي 4. Très bien. إذا حنا صابنا la cinquième دابا، la cinquième. باش نشوفو دابا la dernière. نمسحو. À chaque fois دير pause وخذ الحل، ديروا pause، خذوا الحل باش تعاودوا التمارين. واحد النصيحه: اللي ما كيعاودش التمرين، شي التمرين الا ما عاودتيش une fois، la deuxième fois، la troisième fois، واستفدتي منه هكا بطريقه، بحال ما درتيش هذاك التمرين. نفترضوا انك شفتي la vidéo، شفتي التمرين، شفتي كيفاش تحل، صافي سديتي la vidéo، مشيتي في حالك. لا، ما كاين، صافي ما استفدتي والو. كون على يقين ما استفدتي والو. دوز عليك غير نص نهار، 24 ساعه كاع، 24 ساعه، نهار واحد غادي يدوز عليك، راه بحال ما عمرك خدمتي هذاك التمرين في حياتك. كون على اكيد. هذاك الشيء راه psycho نفسي. داك الشيء التمرين خاصك تعاود une fois، la deuxième fois، troisième fois، تبقى تعاود بزاف وتقيدو عندك وتحرك ستيلو بيديك، تخدم بيديك. ممكن تخدم بيديك، انا كنقول لك خدم بيديك. طيب، بامكاني انا ناخذ ورقة وستيلو وندير الكاميرا هكا على ورقة وستيلو ونبقى نكتب. لا، انا كنبغي نخدم بيدي. ملي كنخدم بيدي كنولي كن capter، كن mémoriser. نصيحه. اذا la sixième ولا dernière، عندي 3 U plus 4 V. اذا 3 U plus 4 V، اذا شحال كتساوي هذيك؟ فكرتنا في هذيك العلاقه، في هذه العلاقة هذه. استعمل هو U V، استعملها واحد العلاقة في le cours. نستعمل انا A و B، A، vecteur A plus le vecteur B أس اثنان. كانت عندنا أس اثنان، شنو كتساوي؟ متطابقة هامه، متطابقة هامه، هذه عندكم في le cours، نعقلوا عليها. اذا هي la norme ديال A أس اثنان، oui. كنخدم دابا، راه قرب يودن، قرب يودن المغرب، صايمين. اذا la norme de A أس اثنان، oui, la norme de A أس اثنان plus quoi؟ A أس اثنان، A plus B أس اثنان. كنبدا من هذه، كتساوي A أس اثنان زائد B أس اثنان زائد جوج A B. Oui, voilà، طبيعة عامة. إذا زائد جوج fois A scalaire B، جوج A scalaire B، زائد la norme ديال B أس اثنان. هذه القاعدة اللي عندي، هذه القاعدة اللي عندنا. إذا c'est une règle كاينة في le cours، OK. اذا نحاول نستغلوا هذا، نستغلوا، ولكن عرفتي شنو عندي؟ عندي أس اثنان باش تعرف. اذا انا نحاول نخدم هذه وندير لها أس اثنان. هذه اللي كتلعب الدور ديال A، هذه هي A وهذه هي B، صافي. اذا 3 U plus 4 V أس اثنان شنو كتساوي؟ شكون اللي كتلعب الدور ديال A؟ هي 3 U. شكون اللي كتلعب الدور ديال B؟ هي 4 V. اذا كتساوي la norme ديال هذه 3 U أس اثنان زائد جوج مضروبة في A مضروبة في B. شكون اللي كتلعب الدور ديال A؟ هي هادي. وكتلعب الدور ديال B هي هادي. جوج 3 U scalaire 4 V زائد la norme de B، la norme ديال الثانية 4 V، la norme ديال 4 V à la puissance 2. ممكن هاد 3 ممكن، ولكن اش هاد أس اثنان راه داخل على الجميع، داخل على 3، داخل على U، يعني 3 أس 2 تولي 9 مضروبة في la norme ديال U أس 2 زائد جوج في 3 6، 4 هي 24، 24 U scalaire V زائد نفس الشيء هنا، أس 2 داخل على 4 هي 16 la norme ديال V أس 2. نعوضو دابا، هي 9 مضروبة في la norme ديال U هي شحال؟ هي 3. اذا 3 أس 2 زائد 24 مضروبة في U scalaire V هي جوج زائد 16 مضروبة في la norme ديال V أس 2، يعني جوج أس 2، voilà. نمسحو هنا شي شويه. ديما دير pause وخدم ونقلب بعدا، نقلب، خذ la solution باش نمسحو السبوره. اذا اللي كتساوي 3 اس 2 هي 9. عندك دير 9 في 3 27، تنسى اس 2. 3 اس 2 هي 9، 9 في 9 هي 81، زائد 24 في 2 اللي هي 48، زائد 2 اس 2 هي 4، 4 في 16، 4 في 16 64. اذا 64. اذا اللي كتساوي 81، oui، 81 زائد 48 زائد 64. 1 8 9 و 4 هي 13، 8 و 4 12، زائد 6 هي 18، اذا 19. اذا 193، voilà. اذا لقينا 193. هذه اس 2 كتساوي 193. اذا لو بغيت نحيد اس 2، اذا ندو شي كيخدم اس 2 هي الاولاني باش نستغل العلاقه 4 V، ما بغاش اس 2، كتساوي racine ديال 193، voilà. اذا c'est un exercice très important. نتعاملوا، نولفوا نخدموا عملية النشر في le produit scalaire، صافي. عملية النشر، كيفاش كنصر، كيفاش كندير عملية النشر، كيفاش كنخرج الاعداد. الا كانت عندي 5 u scalaire ولا u scalaire 5 v، 5 ممكن تخرج على برا، تولي 5 مضروبة في u scalaire v. اذا كنتعلموا بحال هاد الامور، وكذلك النشر، كنديروا النشر، كنتعلموا كذلك نديروا النشر. اذا des exercices اللي درنا حد الان، هذه هي la partie 6. اذا في نفس الوقت كنديروا cours exercices، OK، cours exercices. اذا la vidéo 6 ان شاء الله نستمروا في le cours، OK، نزيدوا نستمروا في le cours ونديروا عاوتاني des exercices à chaque fois. اذا bonne chance à refaire. نكتبوا le cours ديالنا.